كلمتين وبس. هقول لحضرتك النهارده نصيحه مهمه جدا. لو حضرتك عندك شخير، عندك توقف للنفس اثناء النوم، قبل ما حضرتك تيجي تزورني في العياده ارجوك خس. لو حضرتك بتشخر بالليل وانت نايم وبتشتكي من شخير، خس. لو حضرتك بيجيلك خنقه واختناق اثناء النوم، بتصحى حاسس انك تعبان ومرهق، بتحس ان انت لما بتعمل مجهود انك عايز تنام، تركيزك بقى قليل، نشاطك بقى مش مظبوط، كل دي اعراض توقف نفس اثناء النوم، ارجوك خس. قبل ما تفكر ان انت تروح للدكتور. نقص الوزن هو الجزء الاساسي والاهم من العلاج. ولو حضرتك عملت اي اجراء جراحي او عملت اي حاجه ووزنك رجع زاد تاني او وزنك زي ما هو، الاجراء غالبا بيبقى مش كويس، النتيجه مش كويسه. ارجوك علاج الشخير وتوقف النفس اثناء النوم اول مرحله منه ان حضرتك وزنك ينزل، ارجوك خس.